طبعا سعد زي ما انتم شايفين بيسمع كلام المدرب بتاعه. يلا لا تعدونا يلا. اوبا يا نهار ابيض. ايه؟ ايه يا سعد؟ يا سعد يا سعد يخرب بيتك يا سعد. خلاص يا سعد خلاص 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 يا سعد خلاص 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 يا سعد خلاص خلاص يا سعد. اهو هناك اهو هناك اهو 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 خلاص يا سعد خلاص يا سعد خلاص يا سعد انا فوق اهو. خلاص يا سعد خلاص يا سعد يا وليد يلا سعد خلاص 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 اهدى شويه اهدى شويه يلا سعد يلا لا تعدوني ورا. ارجع ورا ارجع ورا ارجع ورا ارجع ارجع تاني ارجع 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 يلا سعدوني. يا نهار ابيض يخرب بيتك يا سعد. اهدى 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 وكده ايه ده خلاص ايه ده ايه ده يلا سعد يلا سعد خرب بيتك يا سعد. ايه اللي سعد بيعمله ده؟